اغلب الفيتريه، اقصد على الميكانيك، حتى الكهرباء، على مستوى الكهربائي، ميكانيك ولا كهربائي، اكثرية المصلحين حفظ. شغلته شني؟ يحفظ. انا طبعا عندي نوع من الحفظ، بس احب اتعلم، يعني احب اعرف هاي شنو معناها، هذا الحرف شنو يرمز، بالاخص بالتصليح مال الدراجات. اكثرية المصلحين يحفظ حفظ، ما يفهم فهم. هسه اتحدى هاي المصلحين كلها، هو يعرف يجفت وافضل مني واحسن مني، تمام، بس شو الفايدة؟ يحفظ حفظ، ما يفهم فهم. يعني هسه ابسط شي، نجي المن؟ للسنتر مال الماكينة. حافظ هو انه هذا هنا اكو سهم، وهذا نخلي السهم على ذن الشخطين، ونخلي الوجه البستم حد وحد ويا البوشة. هاي فاهمها فهم هو، بس ما يعرف شنو معنى الحرف T ومعنى حرف F، ليش خلوا ثلاث شخوط وليش خلوا F، وشنو معنى ال T وشنو معنى ال F. هذين كلهن ما حد يعرفهن. مجرد هو حافظ انه هذا السهم يصير جد هذا الشخطين، وهذا خلاص يصير جد حرف ال T، ما يفهم شنو معناه. وكذلك للسنتر مال الزنجير نفس الحالة، هم ياخذ هاي البنطة، شوفه، ياخذ هاي البنطة وهاي البنطة، واكو بنطة داخلية يصير شخط، يخلي وحدة مقابل الثانية وفضت راحت. ما عنده شيء اسمه فهم، ما يفهم، ما يفهم. هو مجرد حافظ الفكرة، يجي يطبقها على الواقع، على الماكينة وخلاص. ما يفهم شنو معنى هاي الحروف، شنو ثلاث خطوط، شنو هاي السهم اللي هنا، ما يفهم انه هو شنو، مجرد بس يصلح.